السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم إن شاء الله. وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. ما شاء الله ما شاء الله. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم ما شاء الله. وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. ما شاء الله. إن الله عزيز ذو انتقام. سبحان الله سبحان الله. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله. سبحان الله. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. الله أكبر. سبحان الله. أحسن. وترى المجرمين يومئذ مقرنين
الله لله التكبير ما شاء الله جميل سرابيلهم من قطران سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ما شاء الله ما شاء الله ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. سبحان الله سبحان الله اللهم زد فزد بارك الله في عمرك ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله هذا بلاغ للناس هذا بلاغ للناس ما شاء الله الله هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد. سبحان الله سبحان الله بارك الله ما شاء الله الله أكبر وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. سبحان الله سبحان الله ليجزي الله ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. ليجزي الله كل نفس
سبحان الله سبحان الله، ما شاء الله، أحسن، جميل. هذا بلاغ للناس. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد. سبحان الله، الله أكبر، ما شاء الله. وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. لله التكبير، ما شاء الله، حياك الله، بارك الله في عمرك. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا. ما شاء الله، وليعلموا أنما هو إله واحد. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد. سبحان الله سبحان الله، بارك الله في شبابك، الله أكبر، ما شاء الله. وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. سبحان الله سبحان الله، وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. ما شاء الله.